السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم ماما بغات دير لنا كيكة وهانتوما معاه. السلام عليكم المتابعين ديالنا، احنا غنصايبوا الكيكه. هاي. او غادي ندير ان شاء الله كاس ديال الزيت، ها هو كاس ديال السنيده، كاس ديال دانون، جوج بيضات وجوج خمارات، جوج كيسان ديال الطحين، ها هما هنايا. بسم الله، غادي نبدا دابا ديال الزيت هو الاول. ديال المقادير ساهلين، خاصها اللي يعرف ليه. بسم الله، ندير دابا الزيت وانا غندير السنيده. وحرك. نحرك وعاد ندير دانون والبيض. ايوا ديروا انا هرست لك البيض. يلا دير لي البيض هو الاول وعاد ندير دانون، عاد ندير الطحين. قربنا، بسم الله. اليوم راه كاين شوية ديال البرد، قال ان شاء الله غتكون الشتا، يعطينا الشتا. خصك تحرك دابا هادشي مزيان. نحركو مزيان وعاد نديرو دانون، نحركو شوية وعاد ندير الطحين وعاد الخمارات. انا داير لي ايوب دانون. السلام عليكم متابعينا، انا جبت لكم الشوكولاته. وريني جبتي البيض ولا؟ جبت البيض والكحله. مزيان صافي. خوالي هي في الطحين خمرت بلات شوية عندي ديال الطحين. تخوي شوية بشوية وتحركيه. خويا، خويا. حرك. نحرك ونشوف. خويا دابا خويا. سير، سير، زيد شوية، زيد شوية. خليتها نحرك ونشوف. هذه هي خدمتي انا. انا الزيت خويا بارك. يا واحد القصة كان عاودها ليا بابا، قالت دابا واحد الواحد قال لك مشى يخطب هو يسولو بواز الدريه، قال لي وليدي فاش خدام؟ قال لي انا خدام traiteur دريدور. قال لي وصحابو ديك traiteur اللي تيصايبو في العراس والعراسات وداك الشيء، قال لي راه خدمة زوينة اللي خدام راجل بنتي. صافي جوجو بنتو. ملي مشى عندو واحد المرة مشى عندو الدار، قال لي فكرني وليدي الخدمة اللي قلت لي. قال لي عمي، قال لي دريدور، قال لي مول الشباكيه تيصايب الشباكيه، قال لي وانا كندردر ليه الشنجلان. هي هذه ديالي دابا. انا تصايب وانت تدردر ليا. يلاه سير صافي اخويا، اخويا كله عين. ربي يوفقك. بارك فيك. بارك. يلا دير لي خمارات، دير خمارات. حنا دابا غنديرو الفانيلا نسيتو ماما. غادي نديرو عاد الكمون تفكر. ونرجعو معاكم. شو يتحرك مزيان. خصو يتحرك مزيان باش ندير. دابا خارج موس نقطعو الشوكولاط باش غنديرو منو في الوسط، نخليو عاوتاني ندوبو ونديرو فوق من الكيك. نقطعو طريفات صغار نديرهم وسط الكيكه باش يجيو زوين. نقطعهم طريفات صغار باش نديرهم عند المخلوط. دابا غنخليهم تندوب. ها هو دابا خوينا هنايا النص، غادي ندير الشوكولات باش يجي الوسط. وعندنا خوينا اخرى اللي بعد. غادي نخويو من الفوق. هاد اللعيبة راه شفتها في ماستر شيف. هاد العام غنشارك واحد البرنامج، ما شنو تيقول لي خالتي، داك pâtisserie. نشارك ديال فيه. الكيكات. نشارك فيه هاد العام ان شاء الله. دابا خويا هذا من الفوق. هي عامل من الريحة وكي تتبان راه كتبان تتشهي. كتبان زوينة. حنا دابا غادي نطيبوها ونرجعو معاكم تشوفوها كيفاش جات. ها هي دابا الكيكه طابت، شوفوا كيفاش جات في المنظر. جات زوينة. زوقتها بالشوكولاط. ها انتم كيفاش جات. دابا غنشوفوا على المذاق كيفاش غادي يجي. ذوبت الشوكولاط ابيض وكحل، واخا هكاك ولا كيبان على الكحل. ولا كان كيبان على بزاف. الكحل بصح. يعني ندير الابيض بوحدو والكحل بوحدو. دابا هي جات زوينة. جات زوينة. طبعا جات مرحلة التذوق، نذوقوها ونشوفو كيفاش جات. انا اللي غادي نقطع، يا راه جات طايبة، طايبة من كاع البلايص. بقات حاضية ماما تتحمر. بقات حاضية تتحمر، جات زوينة. بسم الله. دابا نقطع. نعطيو لماما الذوق، هي الأولى، هي اللي طيبتها، هي اللي غادا تذوق الأولى. ها. بسم الله. تذوقي كيفاش جات. جات زوينة عندي. ها؟ زوينة. ويلي. والله. والله يعطيك الصحة. آمين وياك، بصحتك، الصحة والراحة. خلي جات هي. هاك. نبدا نديرو أتاي تا وحنا. هاك. تذوقي. حنا معمرين تا أتاي. ونحطوه زيادة، هي وجر شوية ليه. خوتي. جات بنينة، الله يعطيك الصحة. صحتك، صحة والراحة. هانتوما أتاي تا راه زوين. قال لك كاس برزتو حسن من حوالي ودزتو. عطاك يكون سخون، عطاك يكون سخون وخا تجي تحرق. تحرق أيوه. حيت يلاه عمرتو هذا. كي كطيب وانا نعمر في أتاي. وجدو جوج بدقة واحدة. دابا راه جات زوينة، جات واعرة. جات واعرة. طايبة من بلايص كاملين. لا. سخون. سخون. حرقني. خاصني نبردولي. نشوف هذا اش بارد ندير في الماء. شي نهار نصايبو شي كيكة ونمشيو للغابة. نديرو شي فيديو في الغابة. إن شاء الله. نصايبوها هنا في الدار ونديوها معانا. هذيك النهار درنا نصايبوها وندوها للغابة إن شاء الله. هاكي خالتي وقلب باقي سخون، شوفي سخون بزاف. نتمنى يعجبكم الفيديو وتقبلوا عليه. ديرنا like كنشاركوها معاكم. ديرنا like. كاع الناس اللي متابعينا شكرا لهم بزاف بزاف. حنا اللي كانت كنشاركوها معاكم، ما كنخبيو عليكم والو. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.